بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. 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 كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. أطفأها الله. أطفأها الله. أطفأها الله. أطفأها الله. ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما. يا نار كوني بردا وسلاما. يا نار كوني بردا وسلاما. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. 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 يا نار يا نار يا نار يا نار كوني بردا وسلاما. يا نار كوني بردا وسلاما. كوني بردا وسلاما. كوني بردا وسلاما. كوني بردا وسلاما. كوني بردا وسلاما.
كوني بردا وسلاما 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 يا نار كوني بردا وسلاما يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم أطفأها الله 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 اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت يا رب العالمين اللهم إنا نسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفينا وتمدنا بالصحة والعافية لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك إنك على كل شيء قدير